السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة نجوم العرب. زينب العسكري تداعب الطيور وشعرها الناعم الجميل حديث الجمهور. يبدو أن الفنانة المتألقة البحرينية زينب العسكري تعرف مدى اشتياق الجمهور الكبير لها، فأصبحت تحرص على التواصل الدائم معهم عبر حسابها الخاص بتطبيق الصور والفيديوهات انستغرام. فبعد خطفها للأنظار مؤخرا وظهورها وهي ترتدي فستان الزفاف الأبيض، شاركت الفنانة زينب العسكري الجمهور بمقطع فيديو جميل نال إعجاب الكثير من المتابعين، حيث ظهرت فيه من داخل حديقة المنزل وتجلس وسط الطيور والحمام وتطعم الحمام بيدها في منظر جميل عبر عن طيبة القلب الكبيرة التي تتمتع بها هذه الفنانة القديرة. وظهرت الفنانة زينب العسكري وهي ترتدي ملابس البيت، حيث ظهرت ببيجامة باللون الموف الأنيق، لكن أكثر ما لفت الأنظار هو شعرها الذي بدا بمنتهى النعومة والانسيابية. وأرفقت الفنانة زينب العسكري مقطع الفيديو المصور بالتعليق قائلة: الاستمتاع بأبسط الأشياء والمرح بلا أسباب والخروج عن الجدية المفرطة في كل شيء هو من أروع المبادئ الإيجابية لتحقيق سعادتك. وقد لاقت الفنانة زينب العسكري الكثير من التعليقات الجميلة المعجبة بجمالها اللافت وأنوثتها الخاطفة، حيث كتبت إحدى المتابعات قائلة: الجمال كله من أشوفها أحس طاقة إيجابية، بينما كتبت متابعة أخرى متغزلة بجمال شعر الفنانة زينب العسكري وكتبت قائلة: جميلة جدا، الله يحفظك وشعرك وايد حلو، وإيش طريقتك في عنايتك بشعرك، ما شاء الله يهبل. وكتبت إحدى المتابعات: من يوم ما عرفتك وأنا أقول إنك تملكين قلبا جميلا ولا أروع، فديتك. وتغزل أحد المتابعين بالفنانة زينب العسكري وكتب قائلا: والله يا زينب أمنية حياتي أتزوج امرأة لها نفس شعرك الجميل، فديتك يا قمر الخليج.